السلام عليكم الأصدقاء والصديقات. نتمنى تكونوا بخير وفي صحة جيدة. كما العادة معكم خوكم عزيز بوغ اون اوت فيديو. كنت درت معكم واحد لايف وكنت هضرت لكم بلي غادي ندير لكم واحد الفيديو على واحد الموضوع نتاع غادي تكون اون رونكونتر في كازابلانكا في الدار البيضاء في المغرب. غادي تكون دون دوطخ بيي دون دوطخ جورني، بصح حنا اللي كيهمنا هنا هو في المغرب. بالنسبه للخوت اللي في الجيري ولا في تونس بور لو مومون كاين والو الخوت. ما غادي نوريكم لو سيت وغادي تشوفوا بعينيكم، ما كاينش شي حاجه على الجزائر ولا تونس. كاين المغرب اللي غتكون هاد لا جورني تاع جورني دانفورماسيون، جورني دو ريكروتمون اوسي تاع التشغيل. بالنسبه لواحد المقاطعه سميتها نوفو برونزويك، مقاطعه نوفو برونزويك اللي جايه حتى هي في كندا الخوت. وغادي نوريكم فين جايه في الخريطه. كون دو جور لو 26 افريل و لو 27 افريل. غير هو حنا اليوم واقيلا لو 14 افريل. غنحط لكم الفيديو، نتمنى الناس اللي غيتفرجوا يتسجلوا يديروا لنا انسكريبسيون، و ثانيا يخبروا الناس اللي كيعرفوا الاصدقاء ديالهم، واخا المهم لي كونيسونس ديالهم يخبروا الجميع باش كلشي يستافد. ما تعرفش بوتيتر توا تي با انتريسي ولا انت ما باغيش تمشي لكندا، ولا او موان اعطي الخبر لشي اصدقاء ديالك ولا لي كونيسونس ولا لا فامي ولا نامبورت كي باش يتقيد في هاد لي جورني. وكان واحد القضيه بغي نقولها، غير هو كاين دو جور بصح هما كيقولوا خصك تقيد غير دون ان نوت اون سول جورني، ما تقيدش في بليزيور جورني. باغ اكزومبل الا تقيد في ديك لو 26 ما عندكش الحق انك تقيد في لو 27 لانه غادي يقلعوا ديك لانسكريبسيون ديالك تاع لي زدت. المهم و سيت رونكونت سي سور كونفوكاسيون بحال دوك لي جورني كيبيك اللي غادي يداروا في غدا، يعني لو 15 و لو 16 افريل. سي سور كونفوكاسيون. الواحد اللي غادي توصلوا نتوما تقيدوا في هاد البلاصه. غادي نوريكم كلشي سور اورديناتور على الخوت. يعني تقيد دير لانسكريبسيون، غتختار تيل جورني باغ اكزومبل لا جورني اللي تناسبك، باغ اكزومبل لو 26 افريل ولا لو 27 افريل. غير هو شاك جورني فيها دو بلاص، فيها لو ا 10 يعني تقيد ا 10 باغ اكزومبل لو 26 افريل ا 10. وكاينه جو بونس دون لابريميدي لا ميم جورني عند 3 د العشيه، يعني 10 الصباح و 3 العشيه. بصح الواحد عنده الحق يتسجل غير بور اون فوا pour une place. OK. وكاينه سي لا ميم شوز بور لو 27 افريل، كاينه ا 10 دو ماتان يعني على 10 الصباح، وتقد تقيد على نتاع العشيه يعني 3 د العشيه تاع النهار. هادشي ما كان الخوت. غادي نفسر لكم هادشي كامل في سوغ اورديناتور باش نوريكم داكشي كامل. ونتمنى الجميع يتسجل. المهم اللي انتريسي، ما كنهضرش على انا عارف الناس اللي كتفرجوا في هذا الشيء يعني راهم انتريسي باش يجيو لكندا. و كما قلت لكم هي اون جورني فيها بزاف تاع الحوايج، غادي يكونوا بزاف تاع الحوايج. فيها الريكروتمون، فيها دي زانفورماسيون، كيعطيكم دي زانفورماسيون يعني معلومات على الهجره، لحقاش غادي يكونوا دي ريبريزونطون تاع الهجره. وغادي يكونوا بزاف تاع الناس عاوتاني تاع اللي من نوفو برونسويك غادي يعطوكم معلومات على هذه المقاطعه هذه اللي هي مقاطعه زوينه. راه مشيت لها انايا، دوزت فيها واحد السيمانه، مشيت تما. والمهم واعره في الصيف، انا مشيت لها في الصيف الخوت، واعره فريمون زوينه. فيها بزاف تاع المدن اللي فريمون زوينين، وفيها جامعات اوسي الناس اللي بغاو يديروا قرايه او اون فوا او كندا. المهم كاين معاهد، كاين هي عاوتاني كما قلت لكم عندها واحد لا كاركتيرستيك، هي لا سول بروفانس او كندا كي اوفيسيولمون بيلانغ، يعني كيهضروا سور عندهم لونغلي غالبه بزاف على هاد لا بروفانس. فيها ان غرو بورسونتاج اللي كيهضروا بالانجليزيه، بصح كاين بزاف عاوتاني واحد بورسونتاج كيهضروا بالفرنسيه. كاين مدن
تقدروا تلقاو مدن كيهضروا بزاف بالفرنسيه، تلقاو مدن اخرين عاوتاني كيهضروا اكثر بالانجليزيه، بصح غير كتمشي لشي بيرو ولا شي بلاصه هما اي سون اوبليجي باش يسربيوك دون لي دو لونغ. الا اختاريت الفرنسيه يختاروا يتعاملوا معاك بالفرنسيه، والا اختاريت الانجليزيه غادي يتعاملوا معاك بالانجليزيه الخوت. المهم الخوت غادي ما نطولش في هاد الانتروداكسيون، غادي ندوز لورديناتور وغادي نوريكم داكشي، غادي نفسر لكم داكشي كامل ديروا لانسكريبسيون كذا. لا سول فاسون باش تجيك اون كونفوكاسيون ولا ما تجيك هو انك تانسكر في هاد البلاصه اللي غادي نوريكم، وهما سولون داكشي اللي غادي تكتبوا كذا غادي يا اما يصيفطوا لكم كونفوكاسيون يعني يقبلوا انكم تجيو ديك لي جورني ولا ما يقبلوش، سا ديبون. الوغ المهم الخوت كل واحد وزهرو، الله يسهل على كل واحد. المهم غادي ندوز لورديناتور ونوريكم هذا الشيء كامل. السلام عليكم الاصدقاء والصديقات، هاني رجعت لكم كما قلت لكم قبيله. غادي نبدا لكم بعدا نعرف لكم هذه المنطقه اللي غادي نديروا في اللي انتريسين بلي زيميغرون، هي النوفو برونزويك كما كتشوفوا جايه في كندا. وهاد النوفو برونزويك شوفوا فين جايه، نوريها لكم في الخريطه او ميم طون. الخوت كما العاده غادي نخلي لكم هاد لي ليان يعني الروابط في صندوق الوصف، غادي نخلي لكم كاع لي ليان اللي غادي تحتاجوهم. هذه غير بوغ ان سيت انفورماتيف تاع نوفو برونزويك، غنخليه لكم باش تقراو كذا، وراه كاين فيه بزاف تاع المعلومات او ميم طون راه اون فرونسي الخوت يعني تقدروا تقراوه. الكيبيك جايه هنا، مقاطعه كيبيك اونغري كيما قهوي جايه هنا، والنوفو برونزويك جاي هنا. هاد لي زيل كما كتشوفوا هنا النوفيل ايكوس، هاد لي زيل هادو اللي هنايا النوفيل ايكوس، هادي النوفو برونزويك. المهم كما قلت لكم هاد المقاطعه باغيه دي زيميغرون، خاصهم دي زيميغرون، خاصهم مهاجرين باغيين يعمروا البلاد او ميم طون خاصهم ديال العامله كاليفيي لي زانفيستيسور. كما كتشوفوا كي راه ديجا هضرت لكم على واحد البروغرام سميتو لي بروغرام بيلوت دي بروفانس اتلانتيك. في واحد الفيديو كنت فسرت لكم باللي باغيين يد عامله وكذا. المهم في هاد الفيديو هذا غادي نقول لكم واحد الطريقه غادي تكون دي اون رونكونتر في كازابلانكا. غادي نوريكم هنا، كتجي هنا غادي نخليكم هاد لو ليان اوسي نتاع فين تقدروا تسجلوا باش تسجلوا في ديك لو جورني اللي قلت لكم. او بريميرمون غادي نبدا لكم باللي هاد كما كيقول كيفسروا لكم فين جايه النوفو برونزويك اون بوردير دو لوسيان اتلانتيك ان مود دو في اونيك. المهم غادي نخليكم هادشي تقراوه بلا من. وعندهم il existe deux programmes d'immigration dans la province pour aider les candidats à s'établir ici. كاين جوج تاع لي بروغرام، واحد راه ديجا هضرت لكم عليه وواحد كيشبه لذاك القضيه تاع كما قلت لكم راه. وهذا البروميير بروغرام لو بروغرام دي كانديدا دو نوفو برونزويك هذا كيشبه لذاك نتاع مقاطعه كيبيك، يعني كدير داك دوموند دانتيغي المقاطعه نتاع نوفو برونزويك، ومن بعد الا قبلاتك نوفو برونزويك كدير مع اونتري اكسبريس، كدير مع الفيدرال داكشي تاع الفيزا وكلش كتبقى مع الفيدرال. مي هذه الطريقه باش تفهم نوفو برونزويك، يعني كدير هذا البروغرام دي كانديدا دو نوفو برونزويك. الا بغيتو تعرفوا عليه معلومات على هذا البروغرام دي كانديدا دو نوفو برونزويك الخوت، كتكليكي هنا كيعطيك اون اوتر باج كيفسر لك كامل هذا البروغرام هذا. ودايرين هنا الشروط، دايرين 5 تاع الشروط اللي تمكنكم انك دير ديك لا دوموند ديكلاراسيون سبان دوموند ديكلاراسيون دانتيري. الا كانوا عندك هاد 5 الشروط كما كتشوفوا 1 2 3 4 5، الا كانوا عندكم هاد 5 الشروط تقد دير اون دوموند دو ديكلاراسيون دانتيري. من بعد الا قبلتك هاد لا بروفانس كتطيح مع الفيدرال يعني داك اونتري اكسبريس. المهم بصح هما المهم غير قراو هادشي غادي تفهموا، الا ما فهمتوش شي حاجه قولوها لي. مي ماشي هذا هو الموضوع ديالنا الخوت، الموضوع ديالنا هو حاجه اخرى غادي نهضر لكم عليها من بعد. مي كاين ان اوتر بروغرام بيلوت ديميغراسيون او كندا اتلانتيك. هذا كنت ديجا هذا هو اللي كنت لكم كنت
درت عليه واحد الفيديو الخوت ولا جوج بالنسبه للناس اللي بغاو يمشيو كوم طرافايور كاليفيي لهاد لي بروفانس. ما كاينش غير نوفو برونسويك، كاين بروفانس تاع نوفو برونسويك، كاينه ليل دو برانس ادوار، وكاينه اوسي كاينه هنا في الخريطه كاينه نوفيل ايكوس. المهم هذا هو. مي انا الموضوع ديالي هو غادي يكونوا دي جورني تاع دانفورماسيون اي دو ريكروتمون بزاف تاع المدن. بزاف غنوريكم هنا لا ليست، ها هما لا ليست لتحت. كاينه الخوت، كاينه داكار يعني في السنغال، داكار، كاينه كازابلانكا. كازابلانكا كما قلت لكم غادي تكون في لو 26 افريل 2019 ا 10h، وكاين وحده مع 3 د العشيه لا ميم جورني مع 3 د العشيه يعني في الدار البيضاء. الناس اللي يقدروا يمشيو للدار البيضاء وخصكم ما تراطيوش هذه القضيه هذه الخوت. المهم انا كنعطيكم لانفورماسيون، ما تراطيوش بحال هاد لي رونكونط هادو. الا بغيتو تلقاو شي خدمه ولا يعطيوكم دي زانفورماسيون على الهجره بزاف تاع الحوايج. كاينه لو سامدي يعني السبت لو 27 افريل يعني 27 افريل مع 10 الصباح عاوتاني في الدار البيضاء كما كتشوفوا هنايا. وكاينه في لا ميم جورني في نفس النهار لو 27 افريل مع 3 العشيه. هذا في المغرب. كاين بزاف، كاين وحدين في البرتغال في لشبون، كاين بور لوي او موريس. موريس هذه جايه في موريس للموريس. كاين في جوهانسبورغ في الافريك دو سود، كاين كاب فير. المهم كاين بزاف في ارسوفي، كاين في دوبلان، كاين في طورونطو. المهم كاين بزاف تاع البلايص فين كاينين هاد. كاين في امستردام، الناس اللي في هولندا ومتبعين من هولندا الخوت راه كاينه في امستردام في هولندا. كاينه لو 25 ماي 29 ماي مع 10 الصباح. كما كتشوفوا كاع الدول تقريبا كاين بزاف اللي غير في نهار واحد وعندهم غير دات وحده. بصح الدار البيضاء كاين البرتغال. المهم كاين شي وحدين عاطينهم دو جورني وفي نفس النهار كاين دو رونكونط. اوكي، وحده مع 10 وحده مع 3 العشيه. اوكي واشنو غادي يكون في هاد لا جورني قبل ما ندخلوا للانسكريبسيون؟ واشنو غادي يكون في هاد لي جورني الخوت؟ غنخليكم هاد السيت غتقراو. غادي تكون séance d'information كما كاتبين لكم هنايا. Il s'agit d'une présentation donnée par un agent provincial qui donne un aperçu sur la vie et le travail au Nouveau-Brunswick. غادي يعطيكم معلومات على الحياة وعلى العمل في النوفو-برونسويك et sur les avenues والطرق اللي كتدي الإقامة الدائمة la résidence permanente. Deuxième chose غادي يكون salon de l'emploi. تعقلوا على اللي غادي يكونوا في كازابلانكا تاع غدا يعني لو 15 لو 16 سي لا ميم شوز. حتى هادو غادي يديروا بحال اون فوار دومبلوا يعني ريكروتمون يعني التشغيل على العمل. Salon de l'emploi, il s'agit d'une activité axée sur les employeurs qui invitent les candidats qualifiés à les rencontrer pour discuter de possibilités d'emploi précises. يعني غادي يقترحوا عليك انت غتتلاقى ولا انت غتلاقي ان امبلويور من نوفو برونسويك في داك لافوار داك لو سالون دومبلوا وغادي يقترح عليك عمل. الا كانوا عندك لي كاليفيكاسيون دوموندي ولا هما لقاو في داك الشيء اللي بغاو سو غادي يعطيك كونترا دو ترافاي. Il ne s'agit pas d'un forum ouvert. يعني غير كيقولوا هاد الهضره يعني سور كونفوكاسيون الخوت. غادي خصكم تقيدوا هما الا صيفطوا الكونفوكاسيون يعني تقد تمشي، الا ما صيفطوا الكونفوكاسيون راه ما تقدرش. سيونس دانفورماسيون سور لونتربرونيا هذيك يساجد الناس اللي باغيين يديروا دي زانفيستيسمون. باغ اكزومبل عندك الفلوس وعندك البينغا تقدر تحل مشروع في النوفو. Il s'agit d'une séance d'information à l'intention des gestionnaires et des propriétaires d'entreprises qui sont intéressés est prêt à démarrer ou acheter une entreprise au Nouveau-Brunswick au Canada. يعني دير مشروع. هاد لا سيكسيون تاع المشاريع. Voici les étapes à suivre. هنا كيقول لكم كي ديروا باش
تجيو لهذا المعرض هذا تاع لانفورماسيون تاع سيسيون دانفورماسيون تاع العمل وكلش بارتيسيبي aux activités كدير choisissez une activité يعني كتجي هنا choisir une date ولا راه داير لكم هنا سانسكرير قال لك choisissez une activité et cliquez sur s'inscrire à côté de l'événement auquel vous voulez assister داك النهار اللي باغي تشترك فيه كتجي وكدير كتكليكي على سانسكرير اون سول فوا راه دايرينها اون هنا بالكحل سانسكري اون سول فوا بور شاك اكتيفيتي يعني ما تقدش تسجل اكثر من مره le système supprimera automatiquement les inscriptions multiples de la même personne يعني الا حاولت تسكر ولا تسجل plusieurs fois le système غادي يعيق بها وغادي يسوبريمي لك لي زوطر اللي حاولت انك تقيد. Recevez un courriel distinct vous invitant à participer à cette activité si vous êtes choisi. يعني الا اختاروك وقبلوا غادي يصيفطوا لك ان كوريال يعني ان ميل في لابواط ديالك vous devez apporter une copie imprimée ou électronique de l'invitation. يعني غير كتوصلك l'invitation يا اما دير لها امبريمي اوكي ورقه ولا كدير داكشي الكترونيكمون يا اما تجيبها في شوبوم تبدل لهم في التليفون ولا شي حاجه comme preuve pour participer. Si vous ne pouvez pas assister à l'activité précise à laquelle vous avez été invité, l'invitation ne peut pas être utilisée par une autre pour une autre activité. يعني هذيك l'invitation اللي غادي يصيفطها لكم صالحه غير داك النهار والا ما جيتش راه ما تقدش تجي لنهار اخر فهمت يعني ما تقدرش تبارتيسيبي يعني انت الا صيفطوا الكونفوكاسيون يعني ديك لا جورني تاع لو 26 وما قديتش تجي راه ما تقدش تمشي ديك لا جورني تاع لو 27 خصك اون اوتر كونفوكاسيون بار لا جورني دو 27 الا فهمتوني. L'invitation s'applique à une seule activité يعني ديك l'invitation اللي كيصيفطوا لك صالحه غير لواحد لاكتيفيتي. Vous devez vous inscrire aux autres activités et attendre notre invitation. Ok. بون غادي نخلي لكم هادشي الخوت باش هاد الفيديو هذا ما يجيش طويل الخوت. Annoter la seule façon d'assister à une séance d'information et de s'inscrire en ligne. Les courriels demandant l'autorisation de participer sont supprimés. المهم غادي نخلي لكم هادشي تقراوه. المهم par exemple انا غادي نوريكم غير كتكليكي par exemple كازابلانكا لا جورني دو 26 par exemple تا باغي تمشي جو سي با مع 3 د العشيه انت ما بغيتش ما كتفيقش بكري ولا جو سي با باغي تمشي مع 3 د العشيه اوكي غادي دير تجيو هنا وديروا سانسكرير هنا كيديروا ديستيناسيون اكادي يعني اكادي هي نوفو برونزويك كازابلانكا ماروك 26 افريل à 15h كدير كليكي ايسي غير كتكليكي اخويا كتجي هنايا تقدر تقرا هادشي الا بغيت هذا السيت تاع الغوفرنمون تاع كندا كتجي هنا الا بغيت باش تقيد كدير pour vous inscrire كليكي ايسي كتكليكي هنا كتنزل تقدر تقرا هنا كما قلت لك vous recevez un courriel avec un lien qui vous permettra de valider votre adresse courriel يعني خصك تفاليدي غير يوصلك الكوريال نتاع اذا صيفطوا لك شي كورير خصك تمشي تفاليدي تكليكي راه شي بلاصه كيديروا لك بور فاليدي تكليكي سي كتكليكي على ديك البلاصه اللي كيقولوا لك صافي كتفاليدي. Lorsque votre adresse courriel est validée vous recevez un autre courriel يعني غير كتفاليدي داك باللي وصلك داك الكوريال ديالهم كيقول لك vous recevrez au futur un autre courriel غادي يوصلك un autre courriel avec un lien vers le formulaire d'inscription qui est étendu يعني غادي يصيفطوا لك غادي تقيدوا في هذه لي نون برينون اوكي كدير اونفويي كامل هذا ديالكم غير غادي المهم غادي نكملوها هنا كدير باغ اكزومبل كتدخل هنا سمي هنا المهم كتدخل لو نون برينون ديالك كود بوستال ديال المدينه ديالك كدير لا فيل كدير لو بيي ماروك وادرس كوريال ديالك خص تكون عندك اون ادرس كوريال فاليد يعني اللي كتدخل لها نتايا من بعد كدير اونفويي اوكي غير كدير اونفويي هما غادي يقولوا لك ميرسي دافوار بارتيسيبي
من بعد غادي يصيفطوا لك واحد الايميل دون كيلكو جور ولا نفس النهار ولا غادي يصيفطوا لك ان كوريير. اوكي غادي يوصل الكوريير خصك تفاليديه، قالوا لك خصك تفاليدي فوتر ادريس كوريير. اوكي غير كتفاليديها كدير لها فاليداسيون هما غادي يصيفطوا لك ان اوتر كوريير افيك ان ليان، واحد لو ليان فيه واحد الفورمولير كتسكريبتي على داك لو ليان غادي يحل لك واحد لاباج فيها فورمولير دانسكريبسيون ايطوندو يعني كبير على هاد الفورمولير هذا اللي تحت غتعمر فيه كاع دوك الحوايج اللي غادي يدومونديو لك. سيرمون غادي يسقسيوك على الخدمه ديالك واش كدير، غادي يسقسيوك على ليكسبيريونس ديالك، غادي يسقسيوك على شي حوايج اللي هما خصهم يعرفوهم بحال السيفي. غير غادي تعمر داك الشيء غتصيفطو لهم كما كنقول لك بور سوميتر فوت دوموند دو بارتيسيباسيون. اوكي ماشي هذا هو، لا هذه غير الانسكريبسيون بصح هادي هما باش تانسكرا باش يصيفطوا لك فاليدات باش تانسكرا فريمون بور سوميتر فوت دوموند دو بارتيسيباسيون خصك تعمر هاد الفورمولير اللي غادي يصيفطوا لك لو ليان ديالو. اوكي الخوت نتمنى جو بونس هادشي ما كان الخوت كما قلت لكم حاولوا تقيدوا غير في واحد ولا واحد لا جورني. نتمنى من القلب انهم يصيفطوا لكم اون كونفوكاسيون تمشيو تشاركوا، والمهم نتمنى لكم ان يعطيوكم شي كونطرا دو طرافاي وكذا. والمهم وسقسيو راه غادي يكونوا كما قلت لكم الناس تاع الهجره غادي يكونوا بزاف باش الا بغيتوا تعرفوا معلومات على الهجره لنوفو برونزويك. كما قلت لكم هذا سي نوتخ افوني باش الواحد لحقاش مقاطعات كيبان راه مزيره هاد الايامات. كاين هاد المقاطعه تاع نوفو برونزويك تقدروا تسيو زهاركم. المهم سيرتو الا كان عندكم لحقاش كما قلت لكم راه هاد الفرونكوفونيا وانغلوفونيا بجوج. الوغ سي سور واخا يكون عندكم غير الفرونسي راه كما كيقولوا راه فرونكوفوني او كندا اتلانتيك، يعني باغي الناس اللي كيهضروا اوسي الفرونسي. الوغ الخوت كما قلت لكم تختاروا لا جورني اللي بغيتو تشتركوا فيها والساعه اللي بغيتو، يا اما 10 الصباح ولا 3 العشيه، وسجلوا ريوسكم الخوت. ونتمنى هذا الشيء يفيدكم. نتمنى فريمون هذا الشيء يفيدكم الخوت. يلا الخوت الا عجبكم هذا الفيديو هذا كما العاده ديروا جيم ولايك لايك لايك لايك. نتمنى هذا الفيديو يوصل لواحد 1000 لايك، لحقاش لي زوطر فيديو عمري ما وصلت شي فيديو لشي 1000 لايك. نتمنى هذا الفيديو يوصل 1000 لايك. وكما العاده بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم الخوت، غتديو غير الحسنات الا شي واحد تختار ولا جاتو كونفوكاسيون مشاو وعطاو كونطرا، ديو غير الحسنات مع الخوت. نتمنى تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم مع العائلات مع كامل وباش يتصوفاو الناس. المهم كاين اللي باغيين يجيو هنا هجره. المهم تهلاو في ريوسكم الخوت، وكنشكر الجميع اللي كيشترك في القناه واللي غادي يشترك. كنشكركم بزاف وخليو في حقي واحد شي كومونتير يكون مزيون الخوت. شكرا بزاف وتهلاو في ريوسكم. سلام.